عليكم، مرحبا بكم يا اغلى واربع متتبعات على قلبي. طمنوني عليكم، واش احوالكم؟ انا في تمام الصحة والعافية والحمد لله. لهنا كما راكم تشوفوا كنت خرجت انا والوالدة تاعي وعالم ايمان واكيد مريم اللي ربي يطول في عمرها ان شاء الله ويعطيها الصحة ولهنا، وربي يجعل بنتي وولادكم كامل من الذرية الصالحة. لهنا بالنسبة لي à chaque fois يسقسيوني على القفطان تاعي، شريته من هذا كازا روزا. شوفوا عنده لقيت هذاك القفطان بعد اللي كنتو تشوفوه مع الدخلة تاع المحل، بزاف هايل. يعني هذاك شوفوا même les prix تاعو بزاف يعني في المتناول الجميع، يعني من 3 ملايين وطلع، ما نكذبش عليكم. يعني puisque مثلا كي تشري قفطان تاع تصديره تاع عروسه وتفوتي بيه، انا قفطان يقعد هكاك جديد ولحد الان راني نلبسه وبسم الله ما شاء الله. تبدلي مثلا des fois sac، تبدلي مثلا التسريحه تاع شعرك، تبدلي المكياج تاعك، وصدقيني تجي ديما عروسه منورة. لهنا كنت درت انا والوالدة تاعي وعالم ايمان ومريم، شريت بعض المشتريات اللي راح نبارطاجيهم معكم في الوقت الحالي. صدقوني ما لقيتش خلاص حاجة هكا تعجبني ولا حاجة تقنعني. تعرفوا في جهازي يعني بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن درت الخير والبركة. كانت تقول لي حمات تاعي تلبسي حتى لثلاث عرايس، بيجامات la qualité، ما نكذبش عليكم قش برا qualité، القماشات mais الجودة والنوعيه صدقوني رجعت تختلف خلاص، ورجعوا يتبعوا تاع كما نقولوا حنا تاع 150 تاع 100، كي شغل هي في متناول الجميع، يعني الزوالي يلبس واللي عنده يلبس واللي ما عندوش يلبس. mais صدقوني la qualité صفر، ما كانش خلاص ال qualité. يعني حتى كي تشري بيجاما ب 50 تلبسيها خطره تغسليها صاي تحبي تطيشيها في البيدون. انا نفضل كي نشري مثلا بيجاما شريتها مثلا 240 الف تفوت لك تلبسيها نقولوا plusieurs fois وتبقى الجودة تاعها هكاك، تبقى محافظة على نفسها. كنت حابة نشري بيجاما babouches l'essentiel، حابة كنت يعني نكسي روحي مليح. finalement ما لقيتش قلت لكم الحاجة اللي تقنعني يعني 100%. ان شاء الله هم كل خطره يقولون نعاودو نجيبو هنا نستناو. كنت شريت هذا الخمار شريته ب100 من عند بوتيك سيندا، بزاف هايلة وجاية في طريق بسكره. خماراتها la qualité يعني ما شاء الله خماراته، يعني روحوا كي تروحوا للمحل راكم تشوفوا عند واحد الطفلة بزاف هايلة، هي اللي تعاونكم، هي اللي عندها مثلا كيما نقولوا حنا افكار بزاف هايلة. شريت هذاك ال manteau اللي كنتو تشوفوا فيه 680 الف. لهنا شريت المريم les bas ب 30 الف، صدقوني نوعيتها صح مليحة هذه، يعني دوروا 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 باش تشريو اشياء يعني تقنعكم. كذلك شرات هذا، شريته حتى هي normalement 700. مهم وعاوني parce que ديما شوفوا سبحان الله سبحان الله. عام اللي قبله شريت انا وياها وشرينا يعني كما نقولوا احنا من نفس المحل، والعام هذا ثاني شريت انا وياها من نفس المحل. صدقوني نضحككم شوية، كي كنت ندور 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 ما لقيت حتى حاجة، شريت اعزكم الله غير les sous-vêtements مريم، وشريت لها هذيك les bas. الخمارات لهنا ما تبانش خلاص la couleur تاعهم كيما الواقع، لهنا يبانوا عراسي وما ماهمش هكاك خلاص، راهو ضرب فيهم l'éclairage برك. كي لحقنا لهذا البوتيك اللي راح نشريو منها، قلت للعالم ايمان قلت لها دوك نشعل فيهم النار ونخرج. ايا هذيك البوتيك بعد لي قلت لها نشعل فيها النار، قالت لي عالم ايمان شعل فيك النار ودالك صواردك. باش تشوفوا يعني الانسان لازم يطول باله ويوسع باله برك. بالنسبة لهذا السروال ب 290 الف، هايل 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 هايل، صدقوني هايل والشتوي و la qualité تاعو بزاف هايلة. هذا شريناه من حانوت en face les bus تاع بوعقال. لهنا بعد ما روحنا، كي روحنا لقينا ام بلقيس يعني اختي الكبيرة ام بلقيس يعني دارت لنا هاد الروز يعني بالخضار، يجي هايل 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 بزاف بنين ب la sauce تاعو. اللي حبت يعني تاكلو كيما هكا هو اصلا يجي بزاف راتب، واللي حبت تزيد له la sauce مرفوق. لهنا نزيد نشارك معكم حاجة، حاولوا دائما تخليو اطفالكم يعيشوا التجربة حتى اذا كانت مضرة شوية، يعني مش بدرجة كبيرة. لهنا لقات مريم ال vélo تاع بلقيس وقاعدة تسوق فيها وخليتها رغم انه قدرت تطيح. لكم هذا وش يعلمها الاعتماد والاتكاليه على النفس، يعني تولي تعتمد على نفسها. انا تلمو كنت نخاف نطيح اني كي يعني نسوق ال vélo ça y est لحد الساعة ما نعرفش نسوقها، parce que لا parce que دائما كان عندي هذاك الخوف اني نطيح. mais قلت باذن الله يعني الاشياء اللي ما درتهمش انا نخلي البنية تاعي تتعلمهم وديرهم كيما لهنا خليتها normal، خليوها تعتمد على نفسها، وان شاء الله يا ربي يخرجوا لنا اطفال صالحين واقوياء باذن الله. بزاف ما كنتش حابة اني نطول عليكم نظرا يعني لطلبكم، حبيت نطلع عليكم فيديو هكا خفيفة ظريفة، ودعموني ما تنساوليش ال like والتعليق الايجابي تاعكم، وخليوا لي نوعية الفيديوهات اللي راكم حابين انكم تشوفوها، وباذن الله راح نصورها لكم كامل كما راهي. نحبكم، تهلاو في رواحكم، كونوا اقوياء، خططوا كما نقولوا احنا حددوا الاهداف تاعكم وسعوا نحو تحقيقها. استودعكم الله في امان الله.